السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ مثل ما تعرفون، اليوم جاكم موضوع مال Driver V. كلكم تردون هاي اللعبة Grand V، Grand Five، سموها اللي تردون، كلكم تردوها، ماكو واحد ما يريدها. بس هاي اللعبة ما تصير للاندرويد، هاي اللعبة 50 جيجا، يعني شلون تحط 50 جيجا بموبايل؟ هاي اللعبة مال Play 4، Play 3، يعني أجهزة ثقيلة، ومنها من تنزل بالأجهزة صعبة تحميلها وتثبيتها، كلش صعب. من تجيبها يعني موبايل شي صعب، بس على أساس على السنة الجديدة يسوون شي جديد، يعني يضعفوها شوية ويخلوها بالموبايل، بس يعدلوها، مو هيجي. وإن شاء الله أول ما يعدلوها ويحطوها بالموبايل أحط لكم رابط اللعبة جوا الفيديو. اعذروني من قلت لكم هيك، بس هي اللعبة ماكو واحد ما يريدها، كلنا نريدها، بس هي بعد ثقيلة. وها أنا أصلا لاعبها وخاتمها بال Play 3، بس هي يعني على الموبايل هماتين حلوة، نقالة، وهاي يعني قضي بيها وقت، تقدر تعيد أكثر من مرة. اعذروني لأن ما قدرت أجيب الرابط، بس بطلب منكم فشين تدوس لي like واشتراك قبل لا انهي الفيديو، وتشوف فيديو قديم مالتنا، فيديوهاتنا القديمة مالتنا. مع السلامة.